المهم بداية تحية نضالية لجميع الأساتذة والأستاذات الذين فرض عليهم التعاقل إلى كل الشغيلة التعليمية على المستوى الوطني. تحية الصمود والمقاومة لكل المعتقلين السياسيين القابعين في السجون الظل والعار، وعلى رأسهم معتقلي حراك الريف، معتقلي حراك جرادة وبنية الجيت. المجد والخلود شهداء الشعب المغربي، شهداء القضايا العادلة والمشروعة، وكان آخرهم من بينهم شهيد قضية التعليم، شهيد التنسيقية الوطني الذي فرض عليهم التعاقد، الشهيد عبد الله الحاجلي. يعني الوقفة ديال اليوم هنا في ساحة ديال التحرير مدينة الناظور تأتي في سياق استمرار في المعركة النضالية التي تخوضها التنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد، والمؤطرة بشعار إسقاط مخطط التعاقد وإدماج كافة الأساتذة والأستاذات في الوظيفة العمومية ضمن النظام الأساسي لوزارة التربية الوطنية إسوة بباقي الأساتذة والأستاذات. هنا الشكل النضالي كيجي في إطار ترجمة أو تفعيل البرنامج النضالي الوطني اللي سطره المجلس الوطني للتنسيقية الوطنية للأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد واللي جا فيه يعني شهر كامل ديال البرنامج النضالي، شهر نوفمبر، فيه الاسبوع يعني 5 ايام من الاضراب من يوم الثلاثاء الى غايه يوم السبت، يعني اضراب وطني على العمل، اضافه الى اشكال نضاليه محليه واقليميه وكذلك جهويه. كان الشكل النضالي ديال يوم الثلاثاء يعني المدينه ديال الدريوش كان انزال جهوي، يعني بالتزامن مع المحاكمه السوريه اللي كتعرض لها الاستاذه سهام المقريني، يعني لا لشيء الا انها يعني منخرطه في نضالات التنسيقيه الوطنيه للاساتذه فرض عليهم التعاقد، منخرطه في يعني في الجماهير منخرطه في نضالات الجماهير الشعبيه. اليوم الوقفه كانت ديال اليوم الخميس 5 نوفمبر، يعني في استمرار قلنا في المعركه اللي المطلب الرئيسي اللي هو اسقاط هذا المخطط التعاقد اللي كنعتبره مخطط طبقي، مخطط يهدف الى الضرب يعني في القطاع ديال التعليم العمومي، في خوصصات القطاع، والضرب كذلك في الوظيفه العموميه وادماج هؤلاء الاساتذه والاستاذات في الوظيفه العموميه. مخطط ديال التعاقد يعني كما قلنا خط طبقي يكرس الهشاشه في صفوف الاساتذه والاستاذات، يعني مجموعه من المشاكل اللي ممكن نرصدوها يعني كمطالب ديال الاساتذه والاستاذات فرض عليهم التعاقد. كاين افرازات ديال هذا المخطط ديال التعاقد لسواء الحركه الوطنيه، وهنا كنشوفوا الشتات الاسري ديال الاساتذه، يعني واحد المرحله وصلوا استاذ واستاذه من جهات مختلفه انه يمشوا في المرحله ديال الطلاق لان ما كاينش حركه وطنيه اللي ممكن تجمعهم. كاين الانتقال بين السلكين، كاين المساله ديال التقاعد. احنا الان مع اركار وكنعرفوا بان في اخر تقاعد في الاخر ديال الاركار كيخلي لك واحد 3000 درهم، ديال 3000 درهم بالمقارنه مع الصندوق الوطني المغربي للتقاعد، واللي كيعرف كذلك ازمه اللي كتحمل فيها الدوله المسؤوليه. مجموعه من المطالب اللي ممكن نجمعوها في المساله ديال اسقاط هذا مخطط التعاقد وادماج هذه الاساتذه والاستاذات في النظام الاساسي لوزاره التربيه الوطنيه ضمن الوظيفه العموميه. كنتفاجئوا في هذا الشهر ديال اكتوبر اقتطاعات بالجمله من الاجور ديال الاساتذه والاستاذات، يعني وصلت الاقتطاعات ل 3000 درهم في كل الجهات، ومن ضمنها من الجهه ديال الشرق اقتطاعات اللي كنعتبروها ماشي اقتطاع وانما كنعتبروها سرقه منظمه من طرف الدوله المغربيه اللي فيها كتهدف الامرين اساسيين، انها تسد للعجز اللي عند هذه الاكاديميات. وهنا نرجعوا لان الاكاديميات غير قادره على مساله التسيير سواء المالي سواء الاداري من اجل يعني توظيف اساتذه ضمن الاكاديميات، عندها عجز مالي. وكذلك الامر التالي الدوله المغربيه اللي كتطمح له هو الضرب في هذا السلاح ديال الشغيله التعليميه، الضرب في السلاح ديال الاضراب، واللي غنأكدوا باننا مستمرين في المعركه، مستمرين باشكال نضاليه متنوعه، اضرابات، اعتصامات، وقفات، مسيرات الى غير ذلك، الى غايه تحقيق مطلبنا للعادل والمشروع اللي هو الادماج في الوظيفه العموميه، الادماج في النظام الاساسي لوزاره التربيه الوطنيه، وكذلك التضييقات على الاساتذه والاستاذات بشكل خاص، والاحرار والحرائر والمناضلين والمناضلات ديال الشعب المغربي اللي كيتعرضوا للمحاكمات ديال القرون والمحاكمات ديال الريف ديال القرن، لمحاكمه الريف، محاكمه ديال المناضلين ديال جراده، محاكمه ديال المناضلين ديال بني تيجيت، محاكمه ديال الرافق بودا على مستوى اجلموس، مجموعه من المعتقلين اللي الدوله المغربيه كتستغل هذه الجائحه ديال كورونا من اجل انها تزيد يعني تضيق وتنتقم من المناضلين والمناضلات، تنتقم من الجماهير الشعبيه عبر سن سياسات ديال التهميش والتفقير ديال الشعب المغربي. وحنا كنلاحظوا الاحتقان في الجماهير الشعبيه، الناس راها كتدبر على القوت اليومي ديالها، كتدبر على واحد الطرف ديال الخبز كما كنقولوا. الدوله المغربيه عبر ما يعرف باليافطه القانونيه ديال قانون الطوارئ كتستغل ما امكن باش تزيد
تنزل المخططات ديال الطبقيه، تزيد تكرس السياسه ديال التهميش والتفقير في صفوف الجماهير الشعبيه. والاكيد نقول بان الجماهير الشعبيه ملي غيوصل لواحد المرحله ديال الضغط، انها وصل لمرحله ديال الاحتقان، انها غتنفجر في وجه هذه الدوله الاستبداديه. ونقول بان مطالبنا كتنسيقيه هي مطالب ديال الشعب المغربي. معاناه الجماهير الشعبيه هي معاناه الشغيله التعليميه، ومعاناه الشغيله التعليميه معاناه الجماهير الشعبيه، وبالتالي الحضن الدافئ ديال التنسيقيه هي الجماهير الشعبيه. واكيد ناعي حجم المسؤوليه ديال التنسيقيه. عبد الرزاق محمدي، نائب الكاتب الجهوي للجامعه الوطنيه للتعليم التوجه الديمقراطي. الشكل ديال اليوم جاء في اطار البرنامج النضالي الذي دعت له التنسيقيه الوطنيه للاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد، تنسيقيه اقليم الناظور والدريوش. ومن منطلق قناعتنا المبدئيه والثابته بدعم جميع معارك الفئات التعليميه ومن بينها التنسيقيه الوطنيه، دعينا للمشاركه الفعاله في البرنامج النضالي وكذلك الحضور للوقفه الاحتجاجيه دعما للتنسيقيه ومن اجل تجذير النضال الكفاحي لاسقاط التعاقد اللي كنعتبروه في الجامعه الوطنيه. المعركه ديال الاسقاط ديالو هي معركه الجميع وليس معركه تنسيقيه، هي معركه الشعب المغربي لايقاف جميع المخططات العدوانيه التخريبيه التي تطال المدرسه العموميه. وبالمناسبه نستنكر ونندد القمع الذي طال الاساتذه والاطر الاداريه واخره، القمع الذي تعرض له المتصرفين التربويين ضحايا المرسومين بالرباط يوم امس، وقبل ذلك القمع الذي طال تنسيقيه حاملي الشواهد. وبالمناسبه نجدد موقفنا الثابت من التعاقد كجامعه وطنيه للتعليم التوجه الديمقراطي بالرفض ديالو المطلق للتعاقد المشؤوم، والمطالبه بادماج جميع الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد في اسلاك الوظيفه العموميه اسوه بزملائهم، وكذلك باستجابه لجميع المطالب الفئات التعليميه المناضله. وبالمناسبه ندعو الى توحيد نضالات جميع الفئات التعليميه من اجل برنامج نضالي وحدوي على ارضيه صلبه من اجل ايقاف جميع المخططات والتصدي للهجوم المخزني المسعور.